الوغ بعد ما خدينا هذا كنجيو كنحطو هكا بان بانسو بلا، شتيو كنحطو هكا ياك، فوالا كنحطو لا كولور ديالنا في لا بوبيير موبيل، الجفن المتحرك. فوالا كنجيو هنا بان فلوتور وكنجيو اون فلوت في ليكستريميتي ديال لا كولور كم صا. فوالا هكا شتي فين كان ما بين هذاك لو تري ديال الفاغا بوبيير وما بين العين ديالنا. فوالا كنديرو هكذا. فوالا سي فاسيل افير. من بعد كناخدو هاد لا كولور اللي كتكون شويه بيج بحال كولور دو بو، داكور، كناخدو منها بنفس لو بانسو. فوالا وتا هي كنجيو كنخدمو بها العين ديالنا اونتر لا كولور مارون اي اونتر شتوني كيفاش كنخدم. فوالا كناخدو واحد البانسو اونكور نورمال، كناخدو اون كولور دو بو بيضه اللي كنجي كنحطها هنايا. وديما كنحافظوا على الدمج، ضروري ما ندمجو. كل ما دمجنا مزيان كل ما دمجنا مزيان كل ما لو ماكياج ديالنا كيجي فلوتي، كيجي زوين خفيف ناعم وداكشي كيبان لكم شي غادي مع شي. فوالا نزيدو شويش باش كتعطينا لانتونسيتي ديال لا كولور. فوالا فوالا ها هي العين ديالنا، عينينا صيبناها. ولا بغينا بلوس دانتونسيتي كنزيدو لو مارون هنايا. فوالا كنزيدو لو مارون ديالنا. ونفس الطريقه ثاني كناخدو لو فلوتور ديالنا اون فلوت اونتر لا كولور مارون اي la couleur فوالا. كنمشيو للعينين الثانيه. فوالا ابخي كناخدو هذا شو ساهل خفيف. كنديرو شويه ديال لا بودر تنخليوها من التحت، من بعد كنحيدوها باش ما فوالا من بعد كنحيدوها باش هذاك الفاغ بوبيير اللي طاح لينا ما يلصقش لينا. كنحيدوه كامصه. فوالا حنايا درنا ان سموكي ايس خفيف وبالزربه، وتقدروا ديروه بنيمبورط كيل كولور اللي بغيتو. دابا غادي ندوزو لي سورسيل كوم دابيتود، عارفين لي سورسيل. فوالا كنمشطوهم باش كنحيدو لا بودر اي لو فونتان. انا هنا استعملت لو بينيفيت. فوالا ها هو بينيفيت. فوالا
كناخدو كنتراسيو لي سورسيل نتراسيوهم بلو فوالا بوماد ديال انستازيا بيفرلي هيل. كوم دابيتود كنحطو شويه في يدينا خمسه، كنعمرو غير البلايص اللي خاويين. فوالا شوفوا هذا، شوفوا هذا لا بوماد و لو بانسو كيتراسيو الحجبان تري تري بيان. ندوزو للحاجب الاخر. فوالا سالينا لي سورسيل ديالنا. فوالا لي كولور اللي خدمنا بهم الفوق غادي نخدمو بهم لتحت. ناخدو ان بانسو فريمون ترو بوتي. فوالا كناخدو ان فلوتور باردون موان كو ديال العين الفوق. فوالا كتعمر لينا العينينا وكنكحلو من الداخل ديال العين. انا كندير لا بودغ، تقدروا ديروا لو كريون، انا دابا درت لا بودغ. فوالا دابا ندير العين لا دوزيام. فوالا سالينا لي دو جو ديالنا. غادي ناخدو ان بانسو ديال الكوان دو لوي. فوالا ها هو غادي نديرو شويه ديال لا لوميير هنايا وهنايا في لاكاد سورسيليير في لو كوان دو لوي. بغيتي تحليه كندمج غير شي شويه شبه هادي. فوالا فوالا دابا غادي ندوزو لو غادي نديرو شويه ديال لو كونتورينغ. غنخدمو بلا باليت هادي، غنخدمو كونتورينغ كيت ديال انستازيا بيفرلي هيل. حباب و لو بانسو دو شي كيكو. شتيو كيفاش كندير دي موفمون هكا سيركولير باش كيتدمج لينا
كي تدمج لينا لو كونتورينغ مع لو تان ديالنا. كيف ما كنقول لكم في العظمه هكا تحت العظمه. فوالا ناخذ ان فاراجو. فوالا ناخذ ان فاراجو دو شي مايبيلين. هنايا عندنا فيه لو هايلايتر كونتورينغ. انا كناخذ هذا لو فاراجو كيعجبني باسكو ان بو ايريزي، وغادي شويه ديال غادي شويه هذا اورانجي. فوالا دابا كناخذ شويه الهايلايت. غناخذ هذا الهايلايتر من ماك. دابا كندوزو لي فوسيل. كاينين بزاف ديال البنات ما كيقدروش يلصقوا لي فوسيل بوحديتهم، كيجيوهم صعاب. هما راه ساهلين ساهلين ساهلين. وانا كنحيدهم بحال هكذا. هما كيبانوا رقيقين. كنحيدو منهم لاكل اللي كتكون ما بينهم وبين هادو كيكونوا طوالين، كيبانوا لكم راه طوالين ياك. كنقطعوا منهم. فوالا كنقطعوا منهم واحد شويش من قدام. كناخذ انا عندي هذه من اس اس لاين لاكول، خديتها من بوتيكات ما كايناش في المغرب، لا في المغرب لا في لوروب، كاينه غير كاينه دبي. كنخليوها شي شويش تنشف. فوالا هكذا شفتوا. كنبقاو نديرو بحال هكذا باش كيجيونا هكا دايرين بحال الهلال. ابخي تنشدو العينينا ديالنا هكا وتنلصقو تنشوفو في المرايه. انا ما نقدرش نشوف في لا كاميرا، خصني ضروري نشوف في المرايه باش نقدر نلصقهم. كيبانوش بزاف مي بون. فوالا مي زامور اون باس او ماسكارا. كوم دابيتود هاد الماسكارا ديال ايسونس كتعجبني، كدير لو فوليوم وكتكحل بزاف لي سيل. من بعد ما من فوالا كنديرو هكذا. من بعد ما لصقنا لي فوسيل ديالنا كنديرو شويه الماسكارا باش كيعطينا لو فوليوم اي لا كولور نوار فرونسي في لي سورسيل في لي سيل باردون. فوالا عرفتي البنات هاد الماسكارا انكرويابل والله ما غتندموش عليها. الا شريتوها وخديتوها ما غتندموش عليها. غتقولوا لي سميره الله يعطيك الصحه فرانشمون. فوالا دابا غادي ندوزو لابوش. انا اليوم غادي ندير ان كريون دو شي ماك ياك. لا ريفيرونس سميتو سوار. فوالا سميتو سوار. هذه هي لا ريفيرونس A47. فوالا كريون ليف A47 سميتو سوار دو شي ماك. فوالا غادي نديرو هو وغادي ندير معاه ان غلوس دو شي كيكو. قبل ما كنديرو لو كريون
كنجرو مزيان مزيان، كنجرو توجور. خص الكريون ديالنا يكون منجور مزيان، نجروه قبل ما فوالا كتشوفوني كيفاش كنطراسي مي ليفغ. كتخرجوا شي شويش ودابا كنديروا الكلوز ديالنا. ملي كنكونوا دايرين ان سموكي اي سوا نوار سوا بوردو سوا مارون فونسي، توجور لا بوش خصها تكون شويه فاد، خفيفه شويه نيود ان فيت. الا كان خصنا كنعاودو شويه ديال الكريون باش كيجينا داك المزج ديال الالوان، كيجينا زوين وكيعطي لها واحد لا كولور، واحد النتيجه اللي بغينا. فوالا نكونو سالينا. اليوم غنديرو فيكس بلاس، كيكون شويه فيكس بلاس رافريشيسونط اي بايتي. هادي بايتي فوالا. فوالا لي زامي، كنكون ساليت هاد الميكاب ديال اليوم. كنتمنى تكونوا استفدتوا منه وكتستافدوا حتى من لي فيديو بريسيدون. اليوم درنا ان سموكي ايس مارون افيك اون بوش نيود. نتمنى تكونوا استفدتوا ايتاب باغ ايتاب. ولا بغيتو اي سؤال ولا هذا خليو لي غير جوست في لي ميساج باردون ونجاوبكم. Et voilà, et à bientôt Inch'Allah. Merci beaucoup, au revoir.